أزول فلاون إكونوي إكونومتي إكتفار نجمة تي في أذوليني ثلمية تمقرانت إمين الصوت على 70,000 les abonnés أياكين لينيك فرحان أطاس أطاس نجمة تي في يسنا يسون أرثاني ثلميرت. Hello، رانا وصلنا ل70,000 مشترك، هذا كامل بفضل دعمكم. ابقاو في تواصل مستمر معنا باش تتعرفوا على إبداعات الشباب الجزائري، وما تنساوش تشاركوا فيديوهاتنا باه توصل لأكبر عدد من المتابعين. سلام. أزول فلاون ثنميرت نون إيميغ تصوضو مع 70 يسنا يسون نجمة تي في أدوفران. Bonjour، اليوم انا وصلنا ل 70K وهذا كاع بالتشجيع ديالكم والفضل ديالكم bien sûr. Merci à vous، merci ل 70K على تشجيعاتكم. طبعا نجمه دائما راهي تكبر بكم ودائما تطور بكم. Merci à vous، thank you so much، ثانميرت et سلام. حبيت نشكر متابعين القناة بمناسبة وصول صفحتنا على الفيسبوك ل70,000 متابع، هذا الشيء اللي يشجعنا ويدعمنا باش نزيدو نخدمو أكثر وأكثر. نزيد نشكركم للمرة الثانية، يعطيكم الصحة بزاف بزاف. قناة نجمة تيفي من الشباب وإلى الشباب. فلاوان يدون نوال خلال أكون دينا ثنميرت تمقرانت أكو ذا طفان ثنميرت 70,000 abonnés يسون إسنانين نجمة إسنانين كوني ضران ثنميرت نون. Hello، معكم مجدة من نجمة تيفي، وماذا بيا نقول 70,000 متابع اللي راهم يتابعونا واللي راهم يدعموا فينا. يعطيكم الصحة بزاف بزاف على الدعم تاعكم، وما تنساوش تبارطاجوا la page و les vidéos تاع la page مع les amis تاعكم باش حتى هما يتعرفوا. Juste une petite vidéo باش نشكروا المتابعين تاعنا على 70,000 abonnés في la plateforme فيسبوك. اذا انت jeune عندك موهبه، entrepreneur، عندك جمعيه راك حابه تبان، donc نجمه هي la chance تاعك. و n'hésitez pas d'abonner dans les autres plateformes، انستغرام، فيسبوك، notre website et cetera. وهذه هي، وتهلاو في روحك. د الفرح ذا مقران من زر la famille نجمة تيعمر. Merci pour votre soutien et encouragement. السلام عليكم، message متتبعي نجمة تي في، نشكركم على دعمكم وفضلكم وصلنا ل70,000 مشترك، ميرسي. ثانميرت نون إما غنصلحكم إي 70K abonnés سيسوني نلحقو سيسوني راه نكمل. Bien، ما حبيتش نزيد نكمل ونزيد نهضر بزاف، عبالي كاع قال لكم ثانميرت merci and thanks. حبيت نخلي la parole monsieur خالد. Bon، يعطيك الصحة موح. انا ما بقى لي غير نقول لكم merci énormément pour votre fidélité ainsi que loyauté et n'hésitez surtout pas à aimer et à rester fidèle à Nejma TV et ciao.